واش عمرك جربتي الطاجين بالبعويد؟ كيجي خطير وهماوي ومعسل ومعلك، ما نعاودش لكم. اول حاجة غادي ناخذ الطاجين نديرو فيه التوابل اللي غنخلي كلشي مكتوب لتحت. القزبر درت هنا غير الحامض، الا عندكم حامض مصير من الاحسن ديروه، الثومه ومعلقة السمن ونص كاس الماء مرقد فيه الزعفران. كنرقد هذاك الدجاج مزيان في هذيك la sauce. من بعد كنحيدو من الطاجين، كندير تقريبا شي 6 البصلات مقطعين، النص غادي نديرو من التحت ونستف عليه الدجاج، والنص الاخر غادي ندير عليه ديك la sauce اللي درت اللي شاطت عليا في الاول، كنخلطو بها وكنستف من الفوق. هنايا غادي نجيب تقريبا جوج بعويدات غنقسمهم على جوج، يعني غيعطوني 4 ديال الطروفه، نحطهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. غادي ندير الزبيب من الفوق وندير نص كاس ديال الزيت، ندردر بشوية القرفه وندير شوية العسل من الفوق، كيعطيكم ديك التحميره والتعليكه ما نعاودش لكم. هنا ما غديروا لا ما لا والو، هو غيطلق الماء ديالو. مرة مرة كنسقي دوك البعويدات حتى طابو تلبى ولا على هذا الشكل. قدمتو البنات راه جا خطير، تاكلوا صبعانكم من وراه ما شات هاد الطويجين. الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش ليا like الفيديو، وضروري تجربوا الوصفة وتقولوا لي شنو تبغيوني نشارك معكم في الوصفة próxima.